السلام عليكم شباب. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا كوريكسيون ديال هاد لي كاي شارج. نبداو بالكاي شارج الاولاني. عندنا فيه جوج ديال لي موتور. الموتور الاولاني ديماراج ديريكت، الموتور الثاني حتى هو لا ميم شوز ديماراج ديريكت. يعني هنايا ملي كنشوفوا ديماراج ديريكت كنعرفوا اننا كيهضروا لنا على لو سيركوي دو بويسونس. بالنسبه لو سيركوي دو كوموند فهاد لو كرونوغرام هو اللي كيبينوا ليا. عندنا لو كرونوغرام شنو كيعطيني بلي لي موتور لي دو موتور في الاول كيكونوا ساكتين، مي اون فوا كندير اون اكسيون سور لو بوطون مارش لو موتور M1 كي ديماري ابري اون سيرتان طون كي ديماري ليا لو موتور M2 و اون اوتر اكسيون سور لو بوطون اري لي دو موتور كيسكتوا ليا على لا فوا. هنا هاد لو موتور الثاني كيديماري ليا بلا ما تكون حتى شي اكسيون مني. يعني شكون ملي كيبان لي هنايا لو طومبوري كيبان لي هاد لو طون كنعرف اوتوماتيكمون انني غادي يكون عندي واحد لو طومبوريزاتور اللي غادي يخدم ليا هاد لو موتور ديالي. بون بالنسبه لي شيما انا ديجا تراسيتهم. غنجيو نشوفوا هنايا اشنو عندنا. اول حاجه درت حتى لو سيركوي دو سينياليزاسيون. دابا اشنو كيبين لي هاد لو سيركوي دو سينياليزاسيون؟ كيبين بلي الموتور M1 ساكت و M2 حتى هو اون مود داغي. باش كنبينو ان لي موتور ديالنا اون مود داغي كنديرو دي كونتاكت اللي هما يا فيرمي او روبو ديالاش ديال لي كونتاكتور اللي كيتحكموا ليا في لي موتور. يعني هاد لا الموتور M1 اون مود داغي خديت لو كونتاكتور اللي كيتحكم فيه هو ك M1 هو اللي غادي يكوموندي ليا لو موتور ديالي. يعني هو لاباراي دو ليزون ما بين لو ريزو ديالي وما بين لو موتور ديالي. اون فوا غادي تاكسيتا هاد لو كونتاكتور اشنو غادي يدير؟ غادي يحل لي هاد لو كونتاكت ديالو. ملي غادي يحل لي هاد لو كونتاكت ديالو فلا لومب ديال لاغي غادا تسكت اي اون ميم طون غادا تشعل لي اون اوتر لومب ديال مارش اللي غادا انديكي لي المارش ديال لو موتور ديالي، حيت درت فيها واحد لو كونتاكت اللي هو يا اوفر روبو اللي كيتحكم فيها، و اون فوا كتاكسيتا لا بوبين غادا تسدو. نشوفوا لو برينسيپ ديالنا كيفاش غادي يخدم على حساب واش هذاك الشيء اللي كاين في الكايت شارج هو اللي كاين في الشيما. اول حاجه شنو عندي لو موتور ديالي الا سديت لي سيكسيونور بجوج عندي ان اكسيون سور لو بوطون بوسوار قالوها ليا غادي يخدم ليا الموتور الاولاني. يعني ان اكسيون سور لو بوطون بوسوار لو كورون غادي يولي دايز من هنايا وغادي اكسيوني ليا هاد لي دو بوبين. غنشوفوا علاش لي دو بوبين. لا بوبين الاولى ديالاش سي لا بوبين ديال لو كونتاكت دو لين اللي غادي اليمونتي ليا الموتور M1. وعندي لا بوبين الثانيه ما غاديش نحتاج ليها دابا سي ان طومبوريزاتور اللي هو يا الاونديلي. هذا هو اللي غادي يبدا يحسب ليا. هذا غادي يحسب ليا لو رول ديالو انه ما غادي يعطيني لا اكسيون لا والو، مي غادي يبدا يكونتي ليا. الوغ ملي غادي نورك على هاد لو بوطون بوسوار غادي تاكسيتاو ليا لي دو بوبين. هادي غادي تسد هاد لي كونتاكت ديالها كلهم اللي محلولين وغادي تحل ليا لي كونتاكت ديالها اللي مسدودين. مني غادي تسد هادو وتحل هادو غادي تاكسيونا مع هاد لو طومبوريزاتور غادي يبدا يكونتي على حساب لو ريغلاج اللي انا مدايره. حيت هما قال لنا يخدم الموتور الاولاني ومن بعد واحد شويه يخدم ليا الموتور الثاني اوتوماتيكمون. هادي غادي تبدا تكونتي. اشنو غادي دير؟ غادي تسد ليا هاد لو كونتاكت ديالها اللي فيه تي بي 1 حيتاش الاون ديلي ملي كان اليمونتي ولا بوبين ديال ان رولي طومبوريزي اون ديلي ما كيوقع حتى شي شونجمون. ما هي اشنو كدير؟ كتبدا كتحسب حتى كتلحق لهداك لو ريغلاج اللي هي فيه وغادي تسد ليا هاد لو كونتاكت ديالها. اون فوا غادي تسد هاد لو كونتاكت ديالها غادي تاكسيونا ليا هاد كا ام 2. الا تاكسيونا ليا هاد كا ام 2 غادي يسد هاد لو كونتاكت ديالو. ديك الساعه لو موتور الثاني ديالي غادي يخدم و اون ميم طون غادي تحل ليا هاد لو كونتاكت باش تبين ليا بلي الموتور راه ما بقاش ساكت، وغادي تسد ليا هذا باش تبين ليا لو موتور ديالي الي اون مود مارش. بغيت نسكت انا هاد لي دو موتور اشنو عندي؟ غادي ندير ان اكسيون سور لو بوطون اري. اكسيون سور لو بوطون اري غادي نكوبي لو سيركوي ديالي كله ما يبقاش واصله لاليمونطاسيون. ديك الساعه غادي يسكتوا ليا لي دو موتور. الوغ الا كان عندي واحد ديفو يعني لي موتور ديالي خدامين مي عندي واحد ديفو، عندي واحد لي شوفمون في موتور واحد فيهم. الا كانت عندي اني شوفمون في موتور واحد فيهم فكندير هنايا دي غولي دي كونتاكت فيرمي او روبو
ديال لي غولي تيرميك كنديرهم اونسيغي مع الانستالاسيون ديالي. اون كاو الا وقع عندي واحد لي شوفمون في موتور واحد كيحل هاد لو كونتاكت ديالو كيقطع ليا على الانستالاسيون، مي كيحل هاد الكونتاكت ديالو اي اون ميم طون كيسد ليا واحد لو كونتاكت اللي هو اوفير او روبو. علاش كيسدو؟ باش كيعطيني لا سينياليزاسيون ديال الديفو ديالي. نشوفوا دابا هي سيميلاسيون ديال هاد لو سيركوي واش هداكشي اللي درنا هو اللي كاين. غادي نسد لي سيكسيونور ديالي ودابا غادي ندير ان اكسيون سور لو بوطون مارش. ها الموتور ديالي الاولاني خدام، ها هو دابا من بعد واحد شويه خدم ليا الموتور الثاني، ولي لومب طفاو ليا هادو ديال السيركوي ديال لو سيركوي ديال لاغي ديال الموتور وشعلوا ليا هاد لي دو لومب اللي كيبينوا ليا المارش ديال الموتور. الا كان عندي ديفو، الا كان عندي ان ديفو اشنو وقع؟ لاليمونطاسيون تقطعات لي على لي دو موتور، مي او ميم طون شعلت ليا ان فويون وحده اخرى اللي كتقول لي راه عندك الديفو، وشعلوا ليا لي فويون ديال لي موتور راهم بجوجهم ساكتين لاننا عندنا واحد ديفو. نرجع هذا كيف ما كان ونسد لي كونتاكت ديالو، نرجعهم ليطا دو غوبو ديالهم. دابا نرجع للفونكسيونمون الاولى اللي طلبات مني، اللي هي انني انا في لاغي يسكتوا بجوج، يعني لاغي نورمال يسكتوا بجوج. ها الموتور الاولاني ديالي ديمارا، ها الموتور الثاني ديالي دابا ديمارا من بعد ما ديمارا الاولاني. بغيت نسكتهم انايا بجوج، غادي نجي نوريك على لو بوطون اغي. وها الموتور ديالي لي دو موتور سكتوا، يعني ريسبكتيت لو كايي تشارج اللي عندي. اكسيونيت في الاول بوطون بوسوار خدم ليا الموتور الاولاني، من بعد منه واحد شويه خدم ليا الموتور الثاني، واكسيونيت لو بوطون اغي سكتوا ليا لي دو موتور. دابا بالنسبه سوا السيميلاسيون ديالو اولا الشيما ديالي هنايا كتبين ليا بلي الشيما ديالي راها صحيحه.